المهم البنات، السلام، كي بقيتو؟ مزيانين؟ حنا وصلنا هادي واحد تقريبا شي نص ساعة هكاك. المهم جينا، عرفتو، دخلت للدار كنحس بواحد الظلام، يعني ما عجبنيش كاع الحال. يعني عمري حسيت بهذا الاحساس هذا. موالفه كنجيب واحد النشاط وبواحد الايجابية وكنكون فرحانة انني نزيد نخدم هنا ونحط هذه هنا ونضري طاحوا. المهم دابا ما نكذبش عليكم، ما قدرتش نخدم، ما قدرت ندير حتى شي حاجه. البنات، انا دابا غادي نعمر القهوه. عرفتو، حسيت براسي والله ماني مليحة كاع هذا النهار. المهم البريقه هي فينا غسلتها بصابون مزيان، لان كنخاف من الحشرات يكونوا داخلين هنا، واخا كنت ساده لهم هاد الفيماس ديالهم كاملين. قلبي انا يا قلبي، واخا البنات. البوطه تقاضات الكبيره، غادي ندير غير البوطه الصغيرة ونسلموا على الخير. كاينه القهوة هنايا، ولكن عرفت راني حاطه. غادي ندير واحد جوج مغرفات كبار ديال القهوه، وعندي هنايا عويد ديال القرفه هو فينا. البنات، هاد القهوة انا كناخذها متبله من عند العطار، من عند الطيبي. بسم الله. ريحتها زوينه. غنديرها في الماء، درتها في الماء وغادي نرد مباشره. ما طيبت لا غلايه لا والو. عاوتاني خصني الغلايه نغسلوها مزيان، تقدر تكون داخله فيه شي رتيله ولا شي حاجه. المهم غسلت غير هذا مزيان. ودابا غادي ندوز اختي، غادي نغسل هاد الصوينيه ونغسل الكويسات باش نعمر باش نشربوا فيهم القهوه. هانتوما البنات، انا درت لهم الرغوه. دابا خصهم يتغسلوا مزيان داك الصابون. عرفتوا الصابون كيبقى هكا. نجيب الصراحة واخا كنكون معلقه هنايا السريبتات ديال الكيسان، ولكن كنخاف، ماشي استر الله صراحه، ولكن كتكون الكيسان ما غاديش نمسحهم. واخا عندي السريبتات اللي غادي نخليهم غير هكا بماهم، والله ما الماء ولا شي غبرة ولا شي. وصافي غادي نجبد المقله. جبت هاد المقيله هي ديال الحرشه، كتشوفوا كتبان لكم القهوة راه كتسخن، ياك؟ كتسخن كطيب زعما. ايه اختي القهوة ديال المساء. الصباح ما شاركتش معكم، درت خبيز. هانتوما شوفوا الخبيز ديال القمح بالتشيشه. بسم الله ما شاء الله. صراحة الخبز ديال الدار كتكون زوينة والله. همسي بنات، طيب القهوة ردوا نسخنوا ثاني. ايوا اختي، وهادشي اللي كاين البنات، ما درت حتى شي حاجة. قلت لكم يديا بردوا على كلشي. راه الفراش مفرشه الحصيرة تما والطويبلات وداكشي. غادي نمشي نمسح الطبلة فين غادي نحطو وصافي. ما قدرتش البنات والله الا ما قدرتش ندير شي حاجة. هنا اتاي ندور على القهوة فين ها هي، فين القهوة؟ يعني انا كنت جايبها مسبق. عرفتوا شنو جبت هنايا؟ جبت شلاها حوايج بزاف. المهم معليش فيها خير. الزيتون انا جايبه على جايبه هذا وجايبه يعني والله الا بقى هذا زويون. شوفوا البنات، ملي كديري في قرعه ديال ليترو تخوي عليه الزيت كيبقى زويون. انا اللي راني نديرها في السطل كاع ما شوية كيدير واحد الضبابه، حيت السطل ما صالحش. قريعات هكا احسن، كي غادي نمشي نديرهم في قريعات هكا احسن، كيبقاو شادين. هانتوما انا نوريكم البنات، شوفوا الزويتينات هانتوما عاد باقيين بزيتهم، باقيين زويونين. فهمتوا؟ هانتوما حتى الهبره ديالو باقي زوينة، ها ما يبس ما والو. جايبه هذا عاوتاني. حتى هذا باقي زويون، هانتوما باقي حتى هو زويون. ها وريحته ريحه الزيتون. صراحة غادي نمشي للدار، غادي ندير هذاك اللي عندي في السطل، نديرو هكا في القريعات حسن، قريعات ديال لترو ولا ديال 2 لترو حسن. السطل ملي كتحلي عليه داك الغطايه يمكن ما يصالحش هكا الزيتون اللي يبقى. يلا اختي، يلا طيبي طيب. ايوا وصافي، وهادشي اللي كاين البنات. نعاينو القهوة ديالنا طيب وصافي. صراحة كنت مشجعه بالقنيونات، كانوا عندي، كنت كنجي نعطيهم الماكله، نشوفهم، ولكن ما كتبوش البنات والله. شوفوا الحاجه، جا الريح داهم كاملين. راه ما شاء الله يعني شي 20 واحد ولا كلهم مشى. فاضت فاضت فاضت. ها القهوة هي فين طابت، ورد المقله تسخن، حيت راني غاسلاها مخليها تسخن باش ما تلصقيش نسمى على. ايوا صافي، اجي بعد نقلبوا القهوة البنات. هانتوما القهوه، بسم الله على بركة الله. هانتي القهوة يا اختي، الله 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 يا مولانا. ايوا اختي، انا كتعجبني بالسكر، ما نكذبش عليكم. كيقول لك شربي قهوة بلا سكر، وانا ما نكذبش عليكم، كتعجبني القهوة هي تكون معطره بالبزار، بقعقله، بالقرفه، سكينجبير، بزاف ديال العطريه اللي كدار فيها. ولكن كتعجبني انا نختمها بواحد السكيكره. ما غاديش نكثر السكر، ولكن غندير سكيكره اللي هي بعدا. بسم الله، غنديرو بسم الله تسخن ونجيب السكر. ما عندي علاش نمشي نقلب على المارطو، نقضيو باش ما كان. احنا هرسنا الطوبه ديال السكر. ايوا نبينا عليه السلام. نقلب اختي القهوة اللي درت فيها السكر، هذا درت فيه السكر. ونشوف هاد القهوة فين غادي توصل هاد النهار، نشوف هاد القهوة فين غادي توصل. يلاه نديرو، هانتوما غادي ندوز فيديو كامل غير مع بريريق ديال القهوة. هانتي لا ما نشبعو تماره فين نخيرو مكرفسين، نشبعو تماره. يلا سير طيب. والله يا اختي غير هاد الكويز ديال القهوة مع ديك الخبيز ديال الحرشه، والله الا تزين. بسم الله. عجباتك ياك؟ اجي اختي، والله العظيم اجي، فنه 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 غزاله، ما نكذبش عليكم الا غزاله. هانتي اختي مالنا باش فتينا انت؟ يلاه غا قولي لي باش فتينا. نجمع اختي القصة بعدا باش فايتنا انت اللي قلتي اختي داكشي بالفرشيطه، بموس والفرشيطه. هانتي خبيز حرشه ديال القمح والدقاقه وكويز ديال القهوة معطر، والله تا خاطر، والله العظيم لا تخاطر بالله. ماني نقول لكم نعاين نسخن ناكل. لا لا زوين. معتبر. غنزيد المسمن الاخر، هذه صافي عليها. وهانتي اختي حنا خرجنا للطبيعة نشربوا القهوة، نشربوا ونشوفوا ربي رحمنا. بسم الله. ها انت اختي مسمنه في الطبق ديال زمان. بسم الله. واخا واحد الدبانات راهم هنا كيدوروا، ما عمرهم باغيين شو يطبروا على رزقهم تا هما، بصح حتى هما جايين ياكلوا. نوريك الزيتونه البنات، شوف شفتوا ملي كيجلس في القرعة ديال كتخوي عليه زويته، عرفتو كيبقى هو هذاك. رائع. بقى فيا غير المشماشه البنات، الشجيرات كلهم كلاتهم هذاك واحد طوير كحل. والله الا كنا كنقولوا هذا العام غادي نشبعوا مشماش الساعة، غير دقنا واحد شوية وصافي. صراحة كلشي كلاتو، كتاكلو في الشجرة. ايوا نوضي نوضي ديري لك مسمنات وديريهم. هانتي شوفي الحداقه، شوفي الحداقه دغيا دغيا درت مسمن ودغيا. مالكم خايبات؟ نوريكم منين تشريو. شفتوا الذهيبيه؟ لا ماشي الذهيبيه، بحال اللي ماشيين لديك داك ال supermarché ديال 5 دراهم زعما، اللي كان ب5 دراهم قبل ما توصلوا تماكين، قبل البنك الشعبي. من هنا كتجبروا واحد القهوة، واحد الراجل كيدير سفنج وكيدير مسمن، معاه واحد المراة كدير مسمن. خذوا من عند هذاك، كديروا نص طيبة وجيبي هنا كملي له الطيبة الاخرى، نص الطيبة الاخرى. هانتي والله الا زوين، ها ماشي قايلين انت تشبعي تاع مال هاد الكمية ما دلك. والله الا كنت باغية نديرو الصباح، ولكن ما كتبش. صبحت لي هكا الروينه تصبين من الدبان شحال منه. ما غاديش نكثر انا بهاد المسمن، غادش ضيق وصافي، حقكم في الجنة. قنطني الدبان ولا لا، بحال حنا كنخدو اللبن. دابا اختي غادي ناكل زويتينات. الله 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 على الزويتينه. شوفوا راحت رزق ندفق. شفتوا البنات هاد الزويتينات يتحيد لهم العظم ويتنطحنوا غير بالهاشوار مع الكمون مع الثومه، عرفتوا، مع الحار، ويبقاو هكا كدهنوا بيهم، عرفتوا كتجي زوينة كتجي ساهله. كتنوضي كدهنيها في الخبز وصافي، كتجي فيها ديك البنه ديال الثومه والكمون والحار، كتجي زوينة. انا كنعكز، وليت معكازه على هاد الشيء مع سمالي. كنت كنديرها الصراحة، ان شاء الله دابا نديرها له باذن الله العلي الكريم. يا ربي تعطيني شي طاقة زوينة وشي صحة جديدة وندير لهم هادشي. انا مقصرة مع وليداتي في الحقيقة. هاد الخرجات بزاف وهاد الحركة بزاف، سير هنا وسير هنا وسير هنا. ما ملي كنجي للدار كنعيا، كنبحرا، كنسترجع شي شوية الطاقة ديالي وصحتي، نولي عاوتاني نمشي لشي بلاصة. الحمد لله رب العالمين. يلا الكبيدات ديالي، غادي نخليكم نكمل هاد القهوه، نتنشوى عليها مزيان، ندير رجل على رجل. انا ما كاين لا خدمة لا بوسطاج، غادي نمشي غير نقلع شوية د القزبر وصافي، ونجمع هاد المعينات نحطهم تماكين وصافي، شوية ونمشيو فحالنا، نمشيو عاوتاني نشوفو دوك الوليدات سمو خاصهم. الحمد لله راهم قادين بشغلهم، زعما راه ما شاء الله، يعني كينوضوا يتفتوا على راسهم، اللهم لك الحمد. يعني عندي نور ما شاء الله، يعني بالنسبة للماكله ديالها تقدر توجد الماكله، ما عنديش مشكل ديالها، كتفنن في les pâtes. شي نهار ان شاء الله نشارك معكم واحد les pâtes كديرهم سباغيتي، واحد les pâtes كديرهم سباغيتي، واحد الوجبة كديرها بسباغيتي واعرة الصراحه، كديرها ب la crème، ايوا كتهنى منها. النهار اللي ما كتعجبهاش، هي اغلبية الماكلة ديالها هي سمو هي نباتيه. شنو كتاكل؟ ما عندهاش مع اللحم، وما عندهاش مع العدس، ما عندهاش مع كسكسو. هي ما تاكلش الطعام، هي ما تاكلش كاع هاد الحوايج اللي كنديروهم حنايا. راه قليل من جبرك داير لك شي مريقه بالخرشف تعجبها، مريقه ديال الخرشف تاكلها، وتاكل اللوبيا وشنو اخر صافي. اغلبية كتعجبها les salades، كيعجبوها les salades بزاف و les pâtes. هاد هما الماكلة اللي كتعجبها، يعني كتصيب تاكلهم في اي وقت، وهي كتفنن فيهم صراحه. يعني كدير واحد la salade بالباربه كديرها غزاله، من نهار اللي دارتها وانا كتعجبني. ان شاء الله شي نهير غادي نشاركها معكم، خليها دوز امتحاناتها باذن الله ونشارك معكم، تدير لكم هاد الوصفات. هي ما نقول لكمش كتعمر لي ال potager بالماعن. كدير هادي ديال الباربه، كتسلق الباربه، شحال ملي توجد الباربه. راه وجدات واحد الشويه، وجدات واحد ثلاثة الحبات درناهم طريين وفتيين زوينين. كتسلق الباربه، كدير معاها الذرة هكا، مايونيز وشوية ديال الملحه، شوية ديال الطون، كدير الطون اللي بالزيت، والصراحة كتجي معتبره. كتجي الا عمر كيما كليتي وليدات كلاو لك الباربه كيوليو ياكلوها. ان شاء الله نشاركهم معكم باش ديروهم في هاد الصيف ان شاء الله للدراري. لا ما شاء الله عليها، هي كتوجد بحال هاد الامور هادي. يلا البنات غادي نخليكم، ما نطولش عليكم الهضرة وهنا وهيهات. المهم غادي نخليكم، الله يستر امركم ان شاء الله يا رب العالمين، والله يدخل عليكم هاد العواشر بالصحيحه وبطول العمر وبرزق وبالتيسير، ويجعلنا ان شاء الله يا رب العالمين متحابين متخاويين. يا رب يا رب يسهل عليا وعليكم يا رب وسائر الامة الاسلامية. يلا نخليكم على خير وتحية من القلب. يلا بسلامه عليكم، نهاركم مبروك وبصحه عشيتكم. جات واعرة هاد الطبلة.